انا عندي 39 سنة ومتقدم لي عريس كويس جدا، بس هو ارمل ومعاه ولدين، والولدين قاعدين مع مامته، وهو حتى قال لي بعد الجواز ان هم هيقعدوا مع مامته برضه. هي متولية كل امورهم وكويسين معاها. المهم ان انا امي كانت مرحبة بالموضوع جدا، وكان بابايا موافق وتمام ومفيش اي مشكلة. فجأة كده بعد ما اتعلقت بيه وحبيته، امي قالت لي لا، الجوازة دي مش نافعة، وبعد الجواز هيجيب لك ولاده وانتي دكتورة ومش هينفع، وهو بكالوريوس تجارة، وعمالة تقلل منه قوي قوي. وانا مش عارفة دلوقتي اعمل ايه. انا بجد بحبه جدا وهو بيحبني، وكذا مرة تقدم لي ووسطنا ناس كتير جدا عشان هي توافق، وبرضه دون جدوى. ايه رأيكم بقى ان انا اروح اكتب كتابي؟ انا كده كده كبيرة بما فيه الكفاية، وكأسلوب ضغط عليها، ولا اعمل ايه؟ عشان انا تعبت بجد مش قادرة، وعايزة اعيب في نفسي واتجوز واعيش حياتي، وامي مش قادرة اقنعها ولا حد قادر يقنعها.